بسم الله الرحمن الرحيم. الرسالة دي لكل من يهمه الأمر بخصوص البرنامج الأسود المشترك بين الموساد الإسرائيلي ووكالة المخابرات المركزية الأمريكية للسيطرة على العقول والتحكم بها والتعذيب عن بعد. في البداية أحب أعرفكم بنفسي. أنا شاب مصري لم يكن لي أي نشاط سياسي حتى نهاية عام 2008 بداية 2009، عام حرب الإبادة الجماعية التي شنتها إسرائيل على غزة. تأثرت كثيرا بتلك الحرب وبدأت أهتم بالسياسة، ومن هنا بدأ نشاطي على وسائل التواصل الاجتماعي المؤيد للقضية الفلسطينية والمناهض للفكر الصهيوني الماسوني ومؤامراتهم لتفتيت العالم العربي وتدميره دولة تلو الأخرى، بعد إلهائه بصراعات وحروب داخلية لإبقاء دولنا العربية دول ضعيفة هشة وفاشلة لا تشكل خطر على إسرائيل ومشروعها التوسعي في الشرق الأوسط. آسف، بس دي كانت مقدمة لازم تعرفوها لأن هي دي بداية الحكاية. المهم، بدأت بصناعة فيديوهات باللغة الإنجليزية ونشرها على اليوتيوب لفضح الجرائم الصهيونية وعقيدتهم التي تسعى للسيطرة على العالم بأسره، وليس فقط فلسطين والعالم العربي، ودورهم في أحداث 11 سبتمبر. ونشرت دايما كنت بنشر على كل فيديو في الوصف تحت كنت بنشر بروتوكولات حكماء بني صهيون لو تعرفوها. وبطبيعة نشاطي تجادلت كثيرا مع صهاينة وإسرائيليين على اليوتيوب، والذي كان معظمهم ذباب إلكتروني كما يتم تسميتهم، منظمون للغاية. فالمخابرات الإسرائيلية لديها جيش إلكتروني يعملون على وسائل التواصل الاجتماعي بالآلاف، بعضهم يعمل تحت أسماء عربية مسلمة، مهمتهم نشر الفتنة بين أعدائهم اللي هو نحن العرب، وتلميع صورة إسرائيل القذرة في العالم. واستمر نشاطي حتى عام 2013. عندها حدث لي شيء غريب جدا. عندما استلمت الرسالة على الخاص على اليوتيوب، كانت لسه الخاصية دي موجودة، من شخص إسرائيلي اسم قناته مسلم براود 11. الغريب انه عندما استلمت الرسالة وصلتني بصورتي الشخصية على البروفايل الخاص بي. مضمون تلك الرسالة بالإنجليزية كان: لو تريد مسح صورتك من قناتي امسح كل فيديوهاتك المعادية لإسرائيل. وعندما دخلت على قناة هذا الشخص وجدته يقول إنه مصري مسلم وشاذ، وقال في الوصف أن الإسلام يدعم الشذوذ الجنسي. وقناته كانت مليئة بفيديوهات تم تسجيلها داخل إسرائيل لشباب شواذ يرقصون على أغاني مصرية. قلت له أنني لن أمسح أي فيديوهات، وأرسلت شكوى لإنتهاك الخصوصية إلى فريق اليوتيوب. أرسلوا لي إيميل يطلبون صورة لبطاقتي الشخصية ليتأكدوا أنني أنا صاحب الصورة. أرسلتها لهم وتم مسح صورتي من قناة هذا الشخص الإسرائيلي، ولكن بعدها بأيام قليلة تم أيضا مسح كل فيديوهاتي المناهضة لإسرائيل بحجة أنها ضد سياسة اليوتيوب وتحض على الكراهية. وتلك كانت البداية وليست النهاية، لأنه منذ ذلك الوقت تم استهدافي بدون علمي بأخطر أنواع التكنولوجيا وأقذر أنواع الأسلحة الموجودة لدى الموساد الإسرائيلي. قاموا بتحويل حياتي إلى جحيم بكل ما تحمله الكلمة من معنى، وكان أخطر شيء هو عدم معرفتي بتلك التكنولوجيا. عندما تواصل معي ضباط الموساد في نهاية عام 2016 بتكنولوجيا تسمى Voice to Skull أو Voice of God، وهذا يعني تلك التكنولوجيا هو صوت يتخطى حاسة الأذن ويصل للعقل بشكل مباشر لا يسمعه إلا الشخص المستهدف. وتحدثوا لي عن طريق التخاطر الذهني، بمعنى أنهم يقرؤون أفكاري وما أقوله في نفسي، ومن ثم يردون علي بصوت واضح وعالي جدا يشبه مكالمة تليفونية لا أستطيع إيقافها، وهو اغتصاب للعقل وإرهاق للذهن عندما تستمر لسنوات بدون توقف. عندها فعل معي الموساد ما يفعله مع معظم ضحايا تلك الأسلحة في مصر والعالم العربي. قالوا لي إنهم أمن وطني مصري، وأن هذا برنامج مشترك بين المخابرات العامة المصرية وروسيا، وأنني أصبحت فأر تجارب بمعرفة المخابرات العامة المصرية، وكان كل هدفهم هو أنني لا أذهب إلى مبنى المخابرات العامة لفتح تلك التكنولوجيا والإبلاغ عن هذا الانتهاك لاتفاقية كامب ديفيد، لأن تلك الأسلحة حروب فتاكة. تلك أسلحة حروب فتاكة أخطر من الأسلحة النووية، واستهداف مواطن مصري بها على الأراضي المصرية
يعد انتهاك خطير لاتفاقية كامب ديفيد. المهم هو أن تلك التكنولوجيا ليست لقراءة العقل فقط، بل وزراعتها والتحكم بها والتحكم في الشعور والإدراك والسلوك والحواس. فيمكنهم مثلا زراعة شعور بالخوف أو القلق أو الغضب والهياج، حتى الجوع والعطش والرغبة الجنسية. العقل مسؤول عن كل شيء، العقل مسؤول عن كل شيء، وهم يخترقون العقل ويتعاملون معه كأنه جهاز كمبيوتر خاص بهم. كما يمكنهم التحكم في جميع وظائف الجسم وأعضائه الداخلية. قالت كاسي أوبراين وهي ضحية لبرنامج MK ألترا في كتابها إنها عندما هربت بمساعدة طبيب كان يعمل لدى وكالة المخابرات المركزية الأمريكية، فشلت في حماية ابنتها لأن جسمها كان مزروع بشريحة تم من خلالها التحكم في وظائف جسمها وإصابتها بأمراض كثيرة. وأرجو ملاحظة أن هذا حدث منذ عشرات السنين، أي قبل التطور الرهيب الذي طرأ على تلك التكنولوجيا. وأقسم لكم أن هذا ما يحدث لي منذ عام 2016، وأنا لم أجري أي عمليات جراحية في حياتي، ما يعني إما أنهم لا يحتاجون إلى زراعة شرائح الآن، أو أن سكان العالم بأسره اليوم أصبحوا مزروعين بجزيئات النانو، إما عن طريق الكيمتريل أو التطعيمات أو بعض الأطعمة المصنعة، لا أعلم. والمهم هو أن تلك القدرات تم تطويرها ليتم استخدامها في الحرب والسلم أيضا. فيمكنهم مثلا تحويل مظاهرة سلمية تماما إلى فوضى عارمة وعنف في ثواني، ولن يلاحظ المستهدفون أي شيء. المعرفة قوة، وفي هذا النوع من الحروب أي حرب العقول، المعرفة والإيمان هما سلاحنا الوحيد. تكمن خطورة تلك التكنولوجيا وتلك الأسلحة المستخدمة ضدي في إنها غير معروفة، فتكمن قوتهم في جهل معظمنا بها. صدقوني في بداية استهدافي كنت جاهل تماما بتلك التكنولوجيا، ولذلك نجح الموساد في السيطرة على عقلي سيطرة كاملة، ولم أستطيع التعبير عن ما أمر به. أصبت بصدمة شديدة وحالة من التخبط. لم أكن أتخيل وجود تلك التكنولوجيا التي لا يصدقها عقل، ولو كنت على علم بها لكان الأمر أسهل كثيرا بالنسبة لي. واجبي أن أحاول نشر المعرفة بتلك الأسلحة وتلك التكنولوجيا في مصر. ربما يستهون أي شخص ليس على دراية كافية بتلك الحرب التي أخوضها، ولكني أؤكد لكم إنها أصعب من الحرب التقليدية المسلحة التي تقاتل بها، وأنت تعلم أن مصيرك إما النصر أو الشهادة. ولكن في تلك الحالة أنا في حرب غير متكافئة تماما مع إرهابيين لا يمكنني الوصول لهم، يخوضون حربهم ضدي من قواعد تحت الأرض داخل إسرائيل خاصة بالموساد، شديدة السرية ومؤمنة تأمين عالي جدا. وعندما أقول شديدة السرية أعني ما أقول، بمعنى أن هناك ضباط يخدمون بالموساد هم أنفسهم لا يعلمون أي شيء عن تلك القواعد، وهي مسؤولة عن عمليات التجسس على العقول والسيطرة عليها، وعن عمليات الاغتيال عن بعد شديدة الصعوبة والتي لا يمكن تنفيذها على الأرض، وعن الحرب الإلكترونية المتطورة للغاية، وهي أسلحة حروب فتاكة أخطر من الأسلحة النووية تم تجريبها على أمثالي من المدنيين. وعند اندلاع أي حرب بين مصر وإسرائيل ستكون تلك الأسلحة آخر خيارات إسرائيل، لأنه لا يمكن الكشف عن تلك الأسلحة إلا في الضرورة القصوى. وتعمل تلك الأسلحة باستخدام الذكاء الصناعي مع تدخل بشري بسيط عن طريق أعداد ضخمة من الأقمار الصناعية صغيرة الحجم وسلاح هارب الإسرائيلي وأجهزة كمبيوتر فائقة الذكاء، فيمكنهم إصابة عدد كبير من جنود العدو بشلل أو عمى. وأقسم لكم أن هذا أيضا حدث لي أكثر من مرة. واحدة منهم كنت مع أخي في طريق عام وشلوا حركة جسمي تماما بشكل كامل ما جعلني أسقط أرضا، كما أصابوني بعمى لمدة دقائق معدودة، أو اغتيالهم لهؤلاء الجنود، لتلك المجموعة من الجنود بأعداد كبيرة، أو تدمير طائرة أو مركبة عسكرية عن بعد بشعاع واحد من سلاح هارب. ربما تبدو تلك المعلومات غريبة على الشخص العادي، ولكن إذا بحثت ستجد كل المعلومات عن تلك التكنولوجيا موجودة على الإنترنت، ويعني لا تخفى على الكثير مما يبحثون ويقرؤون. ولكن العقل العربي مازال ليس مستعد لتصديق وجود تلك التكنولوجيا، لأن تلك التكنولوجيا لم يتدركها العقل العربي بعد. يمكنكم التساؤل لماذا يقوم الموساد باستهدافك؟ أنت لست عالم ذرة أو سياسي أو قائد أو رجل مخابرات. الحقيقة هي أن الموساد بالفعل يستهدف كل من ذكرت، ولكن دون علمهم ودون تعذيب، لأنهم يحظون بحماية خاصة.
واستهدافهم المعلن يمكن أن يؤدي إلى حرب أو إلى أزمة دبلوماسية بين البلدين. أغلب ضحايا الاستهداف المعلن بتلك التكنولوجيا هم أشخاص عاديون جدا، ليسوا من النخبة، فلا يمكنهم حماية أنفسهم ولا يمكنهم فتح تلك التكنولوجيا، لأن أغلب الناس سيعتقدون أنهم فقدوا عقولهم بسبب آثار تلك التكنولوجيا المدمرة نفسيا وجهل عامة الناس بها. ده كان باختصار يعني تجربتي مع تلك التكنولوجيا، وأرجو منكم كما قلت البحث عن تلك التكنولوجيا على الإنترنت. المعلومات متوفرة وتحدث عنها الكثير من العلماء في الغرب، وكثير من الأبحاث أيضا تحدثت عن تلك التكنولوجيا، ولو بحثتم وقرأتم ستدركون صحة كلامي. فيجب أن لا تبخل علي بدقائق معدودة للبحث عن تلك التكنولوجيا ونشر المعلومات عنها على قدر المستطاع، لأن كما قلت المعرفة هي قوتنا، المعرفة قوة وجهلنا هو سلاحهم. فشكرا جزيلا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.